ما قال ننفي، ما كان حتى خباز حاليا، وامس فقط درنا اجتماع تاع الممثلين تاع لجنة الخباز، ما كان حتى خباز يتحدث عن الاضراب، لان الناس مهنيين، قال بالدليل وعندهم الحجة نتاعهم. علاش يلجا الاضراب ما دام كاين حجج وكان مبررات؟ النقطة الثانية اللي تاكد هذا.